يا جماعة، الشيء اللي ما فهمتوش اليوم أنا اللي هو الحكم تاعنا مصطفى غربال. على بالكم الشيء اللي صرالو، ما عارف لا كش ما شربوا له حاجة خاطياتو كش ما كذا. نشوفوا اللقطات والبينالتيات اللي صفرهم اليوم، على بالكم باللي ما عندهمش علاقة بالبينالتيات. شوفوا هذه، هاو كان يجري مساميه، هاو يجري مساميه، السيد طاح وقاس البالو بيدو، المفروض هنايا لمسة يد ضد المهاجم. هاو عطالو بينالتي، والمشكلة أن الفار ما تدخلش. هنا شفنا الفار في المقابلات اللي فاتوا، خاصة تاع مصر وتاع، على بالكم أي حاجة يدخل فيها الفار. هنا بينالتي وما تدخلش الفار، خلاه وحده. تزيدوا تروحوا تشوفوا ضربة الجزاء الأخرى نتاع الكونغو الديمقراطية، نفس الطريقة. شوفوا، شوف، ضربوا رجليه في بعضهم، هو تحايل. شوفوا، شوفوا هو يجري موراه، ما توشاش. شوف ضرب رجليه في بعضهم وطاح، عطالو بينالتي والفار ما تدخلش. درك هنايا حابين يخرجوا غربال من الباب الضيق، ينهوا المشوار تاعو، مع انه احسن حكم normalement ما يحتاجش الفار خلاص في هذه الامور، هو بلا فار كان يحكم. ما فهمنا والو. هذا ال deux penaltys هذو انا نشوف فيهم خارج مجال التغطية نهائيا، وانتم كل واحد يخلينا رايه. شوفوا اللقطات مليح وكل واحد يخلينا رايه. L'essentiel اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا من عندنا كل جديد.